في امور الفلاح؟ الامور الفلاح السنة خيرات ربي، ربي يعطيها خيرها. وش عندك؟ بالنسبة للجلبانه 3 فصوص في قرن واحد. كيفاش؟ الدلاعه 3 متر على متر و40 ومازالت نيه كعبه، مازال نزقوا فيها. تو ثم دلاعه زاد جديدة من اسبانيا تو زرعها بال commande. كيفاش؟ الدلاعه تنحى، تهبط الواد، تشرب وحدها وترجع العرش. الدلاعه؟ الدلاعه. وكيفاش الجلبانه؟ ما فهمتش. الجلبانه فيها 35 كعبه القرن الواحد. قد واش؟ 80 سنتي، 80 سنتي على 70. القرن. هذه جاية من الشام، هذه زراعة جديدة تحفر 6 متر ولوطه ورق باش تعطي العروقه تاعها. هي عندي برشا زرع جديد تو جاي، كان تحب تزرع. فيها شجرة واحده، فيها الخوخ، مشماش، تفاح، عوانه، نزاس، كلها مع بعض. قد شوية من نوع تاع؟ عنقود العنب طيح يترمى. عنقود العنب. هاي. باهي، هذه زراعة باهيه جديدة هذه. زراعة جديده. ثم التفاح السوري هذاك 6 كيلو كعبه. 6 كيلو فيها الكعبة؟ الكعبة واحدة 6 كيلو، ثلاثة يهزوا فيها برويته. كعبه معناها كعبه عنب؟ كعبه واحدة تهز برويته، تهز كعبه. والله. هذه ثاني جديده. ثم فلاح كبير جاي باش يحب ياخذ شوية سلعه. وانا عندي chantier تو، عامل palace في المروج. 135 étages. جديد هذا؟ جديد هذا. من عليه قال لي تعمل 130 برك، خمس étageات ممنوع فوق. زايدين هذا. زايدين. اسمعني، عندي برشا ما شفتكش، قالوا طلع الفوق ومشيت. طلعت، مشيت لقريش دندنه. كيفاش دندنه؟ تو هاي استطعت لي في الهلال، رجعت ولاد حد يلحموا فيها بالنحاس. وش شنو هو الهلال؟ وش تعمل؟ 1300 كيلو متر في الساعة تجري. شنو هذي؟ الدندنه. فهمت. وقت هبطت بيا في قريش ورست لي في الجزيرة نطيش. ورجعت تو. تو رجعت في الجزيرة ذيك، نخله، ثم نخله لقيتها في الجزيرة هي منعتني. استفدت روحي، مشيت 3 كيلو متر بالهواء، 3000 كيلو متر. وسمعت بيك مت انا. ماني مت، مو عندي عمي غادي، مشيت للجنة بعدها هربت، ما تساعدنيش. كيفاش؟ عندي عمي 18 نجمه غادي وست شعارات. وين؟ يخدم كاتب عام في الجنة. في الجنة. في الجنة غادي، دخلت نلقى جماعة غادي، قلت لهم أين يبيع الشراب؟ قال لي يا ودي شكون جابك؟ قلت له عني، قال لي ما قلتش كنت عرفت. شاد الصف شهر و4 ايام. وين هذا؟ في الجنة. وبعد جاني عمي قال لي شكون حطك لهنا؟ قلت له هذاك على سيدنا يوسف. لا. فهمت. عيط قال له ولد خويا هذا، هو عنده 19 سنة من مات. فهمت. مشيت دخلت لداخل، الكمية موجودة. الشرب ما ثماش، ثم واحد دخل جديد، قلت له اين بعد؟ قال لي لا، اسمع خمر لهنا. فهمت؟ قال لي ما عادش تعودها اللغة هذه. نركب على الدندان ونهبط في قبيلته بلا هب. هبط، قال لي ماذا تعبد؟ قلت اعبد النار والحجارة. ماذا تريد هنا؟ قلت اريد خمرا. الوزير بحذاها نقسم ال paquet. اسقيه، قال له خمرا. انهم قومنا سيبوا قيادة. فهمت؟ وبعدها هربت، عبت البيدون، قعدت يمكن 16 يوم وانا طالع في الحفره، خرجت في جبانة سيدي يحيى في تونس، خرجت عريان زرت ماضي ساعة تاع الليل. خافوا منك العباد. العباد كلها هربت، كشيرة برشلونة وعليه قالوا ثم جنة خرج من الجبانه هذا، يعوذ بالله منها. فهمت؟ جت الحماية المدنية. فهمت؟ تحاوزوا ساعة تو هذا في بوسالة من هنا ريشيرشي مقيدين ميت. بوسالة بهم ميت؟ لا، حي تو. هربت من غادي. هاي خويا كاو. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.